فيلمنا بيبدأ بواحد بيمشي على الشط وهو اسمه أليكس، وبيلاقي لعبة مدفونة في الرمل وبياخدها معاه وبيروح بيها البيت. لكن بعد كده بيقعد أليكس يلعب بالأتاري بتاعته كده وبيروق على نفسه وبيدخل ينام. لكن مرة واحدة هو ونايم بيلاقي اللمبة بتنور وتطفي، وقام يشوف مالها والدنيا بيلاقيها بتتغير حواليه بطريقة غريبة وبقى في دنيا غير اللي هو فيها. تعالى هنلاقي بعد 20 سنة بيكون في واحد اسمه سبنسر بيلعب كده أتاري هو كمان والدنيا حلوة، وبيتصل بيه صاحبه فريدج علشان يشوف عمل ايه في البحث بتاعه. بيروح سبنسر عند البيت المخيف علشان يديله البحث بتاعه، وصاحبه بعد كده بيمشي مع صاحبته وبيسيبه. لكن مرة واحدة في المدرسة هيلاقي سبنسر ان المدير بيستدعيه علشان البحث شبه بعض، فبيعاقبهم الناظر. وبيكون كمان في بنتين هناك معاهم وهم بسني ومارسا، والعقاب بيكون انهم يشيلوا دبابيس المجلات دي كلها. وبيروح سبنسر يلاغي مارسا وبيلاقي فريدج لعبة جومانجي وبياخدها سبنسر يجربها، وبيختار كل واحد منهم شخصية وبيبدأوا اللعبة. وبيبدأ الجهاز ينور وبيلاقوا الجهاز بيطلع شرارة، وبيحاول سبنسر انه يطفيه، لكن بيلاقوا انهم ابتدوا يتسحبوا جوه اللعبة، وبيلاقوا ان اشكالهم اتغيرت. يعني زي سبنسر كده بيلاقي جسمه وشكله بيكون اقوى بكتير من الحقيقة، وبيفهموا كده انهم جوه اللعبة وانهم جوه الشخصيات اللي هم اختاروها. ولكن بسني بتتحول لراجل بقرش وقصير وبتكون مش عاجبها، لكن بيطلع فرس النهر وبيحاول انه يبلعها وياكلها. لكن بعد شوية لقوها بتقع عليهم من فوق، وبيلاقوا ان افراس النهر ابتدت تهاجمهم، فبيطلعوا يجروا وبيقابلوا واحد بعربية بيركبوا معاه وبيعرفهم انه هو المرشد بتاعهم. ولاحظ سبنسر انه متبرمج على كل حاجة وبيحكي لهم قصة اللعبة، وان في واحد اسمه فان، وان الجوهرة المقدسة لجومانجي لقاها عند تمثال النمر واخدها من مكانها وحلت اللعنة على جومانجي، وابتدى يسيطر على الحيوانات اللي في الغابة كلها. وهو استنى لحد ما نام واخدها منه، والمطلوب منك انك ترجعها لمكانها، وان لازم يختم اللعبة علشان يعرفوا يرجعوا مكانهم تاني. وقبل ما بيمشي بيسيب لهم الخريطة وبيقول لهم دوروا على الجزء الناقص. بيفتح سبنسر الخريطة وبتكون ناقصة حتة بالفعل، وفجأة بيخبط في دراعه وبيظهر له لوحة مكتوب فيها كل مواصفاته في اللعبة، وانه ما بيخافش، وانه عنده ميزة التسلق والسرعة والنظرة الثاقبة، وما عندوش نقط ضعف خالص. فبتسأله مارسا هو انت فتحت اللوحة دي ازاي؟ بيقول لها اضغطي هنا كده زي ما انا عملت. فبتظهر لها اللوحة بتاعتها، ونقاط القوة عندها بتكون الكاراتيه والايكادو والقتل بالرأس، ونقط الضعف هي السم. وبسني نقط القوة عندها علم الخرايط وعلم الآثار وعلم المتحجرات، ونقط الضعف عندها قوة التحمل. وفريدج نقط القوة عنده انه بيعرف في عالم الحيوان وبيعرف يستخدم الاسلحة كويس جدا، والضعف عنده هي الكيكة والسرعة والقوة. وبتلاقي بسني الخريطة بتتغير وانها كتبت لهم اسم مكان، وبيلاقوا في موتوسيكلات جاية عليهم ومعهم اسلحة وصواريخ وبيضربوا عليهم، بيهربوا منهم لحد ما بيوصلوا لاخر الجبل وبيضطروا انهم ينطوا في المية. وبيلاقوا ان مارسا اتصابت بطلقة وبتختفي، وبعد شوية بتقع عليهم من فوق. وبيفهموا هنا ان ليهم 3 محاولات في اللعبة، ولو خلصت هيبقى جيم اوفر وممكن يموتوا فعلا في الحقيقة. وبيعرف فان انهم قدروا يهربوا منهم، فبيبعت الصهر بتاعه عشان يعرف هما فين. وبيتخانق فريدج مع سبنسر عشان لو كان اهتم بالبحث بتاعه ما كانش زمانهم اتعاقبوا ولا كانوا دخلوا هنا اصلا، وانه عايز يضربه. وفعلا ضربه ووقعه من فوق الجبل، ورجع سبنسر من تاني وابتدى يضربه هو كمان، وانهم عرفوا لو فضلوا كده هيخلصوا على بعض. وابتدوا يهدوا وراحوا السوق وكانوا جعانين، ونسي فريدج ان نقطة الضعف عنده هي الكيكة، وفرقع فريدج. وبيجيلهم بوت وبيسألوه على حتة ناقصة من الخريطة، وبيوصلهم لمكان وبيسيبهم ويمشي ويفتحوا هما الصندوق وبيلاقوا أفعى كبيرة ظهرت لهم. وبيعرفهم فريدج انها سامة جدا، وبيقولوا ان محتاج حد يبص في عينيها من غير ما يرمش. وسبنسر يمد ايده جوه الصندوق ويطلع الحاجة اللي جوه. فبتقول لهم بسني انها شاطرة في الحوار ده، لكن اول ما قربت منها جريت وسابتها. وبيمسكها سبنسر قبل ما تعض مارسا، وبيروح فريدج يشيل انياب الافعى.
وبتلاقي بسني قطعة شبه الفيل في الصندوق ومكتوب في ورقة لو شفتوني اتسلقوا. وبيخرجوا وبيلاقوا رجالة فان في وشهم فبيهربوا، لكن سبنسر بيروح ويضربهم ويخلص على كل اللي يقابله لحد ما بيقابل فان نفسه، وواحد جه ورمى عليهم قنبلة دخان وخدهم وهربهم لمكان تحت الأرض وبيخرجهم من مخرج سري. وبيتعرفوا على الشخصية الخامسة اللي في اللعبة، وإن بقاله شهور في اللعبة دي لحد ما وقف على آخر محاولة ليه وخاف إنه يكمل ليموت للأبد وفضل عايش في الكوخ ده. وبتكتشف باسني إن القطعة الناقصة ما كانتش الخريطة، وإن القطعة الناقصة طلعت هو، ولازم يكملوا مع بعض. يا جماعة هو ده أليكس اللي اختفى في ظروف غامضة من أول الفيلم. وبيروحوا في مكان فيه عربيات وطيارات، لكن في جنود واقفين هناك، فبيقرروا ان مرسى تشتت الجنود دي وهم يدخلوا. وبتعلمها باسني ازاي تغريهم. ولما بيسألوا أليكس انت دخلت اللعبة من سنة 96، فبيعرفوه انه ليه في اللعبة دي 20 سنة عن العالم الحقيقي. وبتروح مرسى علشان تغريهم وتشتتهم، وهم بيروحوا يدخلوا والجنود مشغولة معاها، لكن فريدج بيعمل صوت ويبهدل الدنيا. واول ما لقيت مرسى انهم اتكشفوا بتركز على نقاط القوة بتاعتها وهي القتل بالرأس وبتخلص عليهم. وبتلاقي في ناس جاية عليهم فبيقرروا ياخدوا الطيارة ويطيروا، لكن بيتضرب عليهم صاروخ وبتعتدي الطيارة بيهم، لكن أليكس بيعرف يسيطر عليها بس مش عارف يطير بيها لفوق عشان في مشكلة في المروحة. وبيطلع سبنسر يحل المشكلة وبيقدروا يهربوا من قطيع وحيد القرن اللي بيجري وراهم. وبيقول لهم فريدج ان الجوهرة وقعت منه ولازم يرجعوا يجيبوها، لكن بيلاقوا قطيع وحيد القرن ملمومين على الجوهرة. وبيرمي سبنسر فريدج من الطيارة وبيضحي بيه عشان وحيد القرن يجروا وراه ويروحوا هم ياخدوها. وبيموت فريدج وبيرجع تاني ليهم وبيكونوا وصلوا خلاص، لكن أليكس بتقرصه ناموسة، ومن نقط الضعف عنده ان الناموس لو قرصه هيموت. وبتروح باسني تديله قبلة الحياة وانها بتضحي بشرطة من عندها. وبيصحى أليكس وبيفضلوا ماشيين لحد ما بيلاقوا تمثال النمر، واول ما بيطلعوا الجوهرة بيلاقوا الطريق بيترسم قدامهم، لكن بيحسوا انه فخ وبيشوفوا الفيل وبيفتكروا الجملة اللي كانت مكتوبة هي لو شفتوني اتسلقوا. وبيروح وبيطلع سبنسر على الشجرة، لكن مش بيطول كتير وبيقع والنمور بتهجم عليه، وبعدها بيختفي وبيظهر من تاني. وفضل معاه آخر شرطة وبيقول لفريدج انه مش هيقدر يعملها لان ما بقاش فاضله غير آخر شرطة، فبيقوله انه هيعملوها سوا. وبيلاقوا رجالة فان جايين عليهم وبيبدأوا يوزعوا نفسهم، وبتروح مرسى عشان تضرب رجالة فان، وبيروح أليكس يشتت النمور علشان يعدي سبنسر، لكن كان في واحد من رجالة فان هيموت مرسى لحد ما سبنسر بيروح وبيلحقها منه. بيهرب سبنسر بموتوسيكل وبيجري وراه النمور لحد ما بيوصل وبيلاقي فان ماسك باسني وبيهددوا انه هيقتلها لو ما ادالوش الجوهرة، وبيعرفوا انه معهوش الجوهرة، لكن الجوهرة بتطلع مع فريدج اللي اتعرف على فيل بما انه بيعرف في علم الحيوان. فبيضرب فين عليه طلقة لكن بتيجي في الفيل وبيطير من فريدج الجوهرة. وبتلاقي مرسى الجوهرة وسط التعابين فبتجري تاخدها، لكن فين بيروح ليها وبتفتكر ان السم نقطة ضعفها ولو ماتت هتنزل من فوق، وهيكون سبنسر طلع فوق بالموتوسيكل وهي بتكون نازلة من فوق هتديله الجوهرة وهو رجعها مكانها. وبتبدأ تتحل اللعنة عن جومانجي وبيختفي فين وبيروح المرشد يعرفهم انهم ختموا اللعبة خلاص، وكل اللي بيسلم عليه بيخرج من اللعبة. لكن سبنسر بيقول لمارسا انه عجبه جسمه كده مش جسم اللي في الحقيقة، لكن بتسيبه وبتمشي وهو كمان بيرجع، وبيكونوا موجودين كلهم ما عدا أليكس. فبيروحوا يشوفوها حصل له ايه في البيت المخيف بتاعه، لكن بيلاقوا البيت جديد وشكله جميل قوي وبيخمنوا ان ده أليكس، وبيروحوا يتعرفوا عليه وبيعرفهم ان رجع تاني ل96 وكبر واتجوز وخلف، وبيبدأوا كده حياتهم تتغير وطريقة تفكيرهم وبياخدوا اللعبة يكسروها. وفيلمنا خلص كده. اتمنى لو عجبكم لايك وسبسكرايب للقناة وكومنت منكم. شكرا ليكم.